تريد تسوي مشاهداتك على التيك توك من هيج الى هيج؟ تابع الفيديو. اولا لازم تنشر الفيديو اقل من دقيقة، يعني الفيديو اذا صار دقيقة ما راح يصعد مشاهداته. ثانيا لازم ما تخلي فراغ بالفيديو، يعني ما تخلي شيء ممل بالفيديو، هيك مجرد نفس ما تخليه بالمقطع. اذا تريدون تنشرون اي فيديو لازم تخلون دقة الفيديو حلوة من 720 وفوق على مود الفيديو يصعد عندكم، ولحظة ملل ما تخلون بالفيديو. ادخلوا على الحساب وشوفوا المقاطع انه انا شلون ناشرهن. طبعا مثل ما تشوفون هاي حسابي على التيك توك. مثلا اريد ننشر فيديو، مثلا نريد ننشر هذا. اول شيء تطبون على هاي output تعديل الفيديو، يطلع لكم جار المعالجة، تنتظرون توخرون الفلتر وتوخرون الصوت. شو تسوون؟ لازم تخلون كتابة على الفيديو. وين تطبون؟ تطبون على الشرح، تطبون هنا على الشرح على مود تصير كتابة بالفيديو، يعني الفيديو يطلع احلى. طبعا انا مخلي كتابة ومسويها، وهسه الكتابة انعادت هنا، صارت لي فوق ولي جوا. بهاي الطريقة الفيديو مالتك راح يصعد ويجيب مشاهدات. ومن تريدون تنشرون تخلون الجميع وتدوسون السماح بالتعليقات والسماح بإعادة استخدام المحتوى. يعني اللي يريد يسوي ردة فعل على فيديوهاتك من هنا وتنشرون الفيديو. واني افضل انه ما تخلون اي هاشتاج بالفيديو، يعني يكون احسن. يعني اني ما اخلي اي هاشتاج بالفيديو والفيديو عندي يصعد. واذا تحبون انتم تخلون هاشتاجات خلوا عادي وتنشرون الفيديو والفيديو مالتكم راح يصعد. واذا عجبكم الفيديو سووا like واشتراك، واذا تحبون مقطع ثاني اكتبوا لي بالتعليقات.